صباح الخير عليكم متابعين ديالنا العزاز، كيف كنتو؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كتكونوا بجوج نتوما في احسن الاحوال ديالكم يا ربي، وعلى خير وبخير وما خاصكم حتى شي خير. كما كتشوفوا اليوم راني في هذا النهار با عنده العملية مسكين. ايوا راه حنا جينا مع 7:30 كنا هنايا، عيطوا لي البارح قالوا لي كانوا صراحة الله عيطوا لي قبل نهار اللي مشيت درت له راديو وتحاليل ودرنا داكشي اللي داروا لنا، عيطوا لي قالوا نهار السبت مع 11. ولات البارح عيطات لي قالت لي هذا النهار السبت مع 7 الصباح تكونوا هنا. ايوا من 7:30 كنا هنايا ولا خرجنا بكري، غير صلى الوالد ديالي الفجر والوالدة ديالي صلى الفجر وخرجنا. جا مورانا الراجل مسكين اللي كيدينا دائما، تحية لينا الفيديو راه يجعل ربي يخلي له صحته، جا مورانا وجابنا. ايوا دابا راه با تحت راه دخول العملية ان شاء الله يفتح على عينيه. وشتي وعندنا ثلاثة خوت والله العظيم شتي والله عطانا على قد النفاع والحمد لله عليها يا ربي. راه ما خسراتش كاع، بيتها كطيح وراه دابا مازال كطيح الفرا شوية فترات، يعني بيتها كتصب والقياره كتصب الحمد لله والله العظيم. راه شادنا واحد الخلعة. جيت انا وامي وسيام مع با. ايوا صراحة ما خلاوناش نبقاو مع ديك غير اللي غيفتح هي اللي غادي يهبط مع اللي غادي يهبط، وحنا قالنا عيون ان شاء الله تيطلعوا لنا على خير يا ربي، دوز كلشي على خير. وشكرا لكم اخوتي العزاز على الدعوات ديالكم مع الوالد ديالي، الله يحفظكم الله يحفظكم نتوما والديكم، واللي ميتين الوالد راه يجعل ربي يرحمهم ويجعلهم اهل الجنة يا ربي الكبير يرحمنا بهم المسلمين. ايوا بغيت نشارك معكم اخوتي، يعني مادام دعيتوا لي مع الوالد ديالي وبالشفاء ووقفتوا معايا كما كنقولوا، بغيت نشارك معكم. تبارك الله شتا كتصب يا ربي كان على قد الخير الحمد لله عليها. ايوا يلا خوتي نمشيو نشوفوا واش طلعوا ولا مازال. دار الوالداتاي اللي دار الكيكات كلشي شنو موجد. الله ايوا اختي راه الفرحة المنتصر ان شاء الله، الانتصار ان شاء الله يا ربي. صافي نديو ربي عالي ان شاء الله ياك. صافي غنديو كاس. الصبغه غنديوها عالي، كون متفائل عالي، ثق في المنتخب ديالنا ان شاء الله غنديوه ياك عالي ان شاء الله. علي راه خصو قال لك نمشي عند اسماء يتفرج. يتفرج. هو دابا نوبتو نمشيو هو ما يتفرجوش نجلسو في الدار ياك عالي. لا ما يمكنش، عرفتي حنا غنمشيو للقهوة نتفرجوا عالي، نمشيو للقهوة فاطمة. نمشيو قلت له، قلت له شحال كيكومونديو في القهوة، كومونديو واحد الطبلة كبيرة نجلسو فيها حنا وليداتنا. ايوا قلت لهم كلشي على فاطمة، تقول لها هو كيلعب له في الباب. لا من الباب. خصنا الراية تاع علي، وخصنا الاخر النفافاخ، وخصنا التونيات، وخصنا لا ما خصنا. ايوا الله يوقف معاهم ولا يصلح. امين يا ربي امين. ايوا بايته ساليتي؟ صافي دابا. ساليتي؟ السلام عليكم المتابعين الاعزاء، كيف كنتم؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو نتوما بالصحة والسلامة، ومرحبا بكم معنا. الله يرزقكم الصحة هي كلشي يا ربي، ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. ايوا وتنتمنى تقبلوا ليه، وتنتمنى تخليو دعيوات لبين فاطمة، وتخليو دعيوات لاي واحد اللي يخلي له ربي صحيحته، وكاع اللي مريض الله يشافيه يا ربي ويخفف عليه هذا الشيء اللي كاين. انا اللي جربت المرض هاد 3 ايام هادي والله القسم كاع اللي مريض الله يشافيه يا ربي ويخفف الالم ديالو، حيت المرض ماشي ساهل. مرضت انا غير 3 ايام بحال اللي مرضت شهر وحق الله، عرفتو راه سبحان الله. الله يجعلها مغفرة الذنوب يا ربي. والحمد لله الانسان راه ربي تيتفكرو مرة مرة تيتفكرنا الحمد لله. انا جاوني غير الحلاقم والسخانه البارده ما شكيت عليكم، والظهر ديالي تيتقطع والكبيه تيتقطع، المهم ذاتي كلها تتقطع الله يستر. صعيبة الحلاقم. عرفتو راه في الليل والله ما تنعس، الماكلة راه ما تندوقهاش، تنشرب الدواء من نون المعدة. عرفتو راه داك الشيء بوحديته وحق الله. يعني اللي مريض مسكين وعندي شي مرض اللي هو مزمن الله يشافيه يا ربي، هادشي ما غنقولوا له. ايوا انا حتى بين فاطمة مسكين اليوم دار العملية على عينيه، ان شاء الله تكون عملية ناجحة، وان شاء الله يولي يشوف العوينة ديالو. ان شاء الله يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين. ايوا الله يشافيه ويعافيه يا ربي، الله يخليه لكم. كما قلت لكم اخواتي في الفيديو اللي كنت حطيت قبل، يعني بايجه راه ما كطيحش. قلت لكم يعني هي راه من دوك العيالات يكونوا قويين، ما كي زعما ماشي اللي الريح اللي جا غادي تنعسلو، راه الا ما كانش المرض ديال بصح راه ما غتنعسلوش. ودوزات كما قلت لكم واحد 3 ايام، ولكن الله يجعلها مغفرة للذنوب. حتى واحد ما يبغي يطيح يدير راسو مريض وهو ما مريضش، راه ما عرفتش حق الله. داك النهار انايا مغميه عند اسماء وتسمع سلمى تتقول حتى انا راه جاوني الحلاقم، غير كاين اللي تيطيح وكاين اللي ما تيطيحش. وانا تنقول ما غاديش نقول لشي واحد الله يعطيك داكشي اللي فيا انا، يعني الانسان راه ما تيطيح ديك التجبيده هذيك راه حتى تتوصل له للعظم. وتصوروا راه في الليل وحق الله ما تنعس، عرفتوا راه الريق ملي تنجي نسرطو راه بحال اللي تيضربني الضوء، الحلاقم طرطقوا لي لداخل وصافي سدوا لي الحلقة ديالي. وتصوروا الحلاقم الحريق تيعطوني الحريق. قلت لكم النعاس ما تنشوفوش، الماكلة ما تندوقهاش بصفة نهائية. راه شوفوا، لا راه يكذب عليكم اللي يقول لكم راه يعني الانسان راه بلا صحة يقدر يعيش، راه تكون عندك الفلوس ولا تكون عندك شي حاجة وما تكونش عندك صحتك وتكون عايش مزيان. راه واخا يجيبوا لك اللي ما جابوا لك، الا ما كانتش صحتك راه ما تقدرش تاكل داكشي، تبقاي تشوفي واخا بعيونك. يكون داكشي ماشي غير شاهي وماشي غير وحق الله راه لذيذ. والحمد لله ربي تيتفكرنا مرة مرة. اليوم صبحت شوية، واخا يعني ديك 3 ايام اللي ما كليتش صبحوا ركابيه فاشلين وداتي فاشلة، ولكن ماشي مشكل، يعني الحمد لله صبحت شوية مزيان. راه الدعم معك اختي، المتابعين ديالنا كلهم بك الله يشافيك والله امين يا يرزقك ربي الصحة. امين. دعم اختي اسماء حتى هي، الله يشافي كل واحد اخوتي والله. هادشي اللي كاين. دابا واحد الريحة باينة دايز خايب، عرفتو ديك العادة، داك البرد كتجيك مجهده ما تقدريش. ومنين انا رديت غير على ديك الخنيشات وتنشرب ديك الخنيشات تنولي تنقطر بالعرق عاوتاني، تنحس بشوية عاوتاني شوية وتترجع لي ديك الحالة. نزله صعيبة هذيك الريحة خايب. ايوا الحمد لله كلشي تيدوز الله، والحمد لله ملي تيتفكرنا الله، هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. ايوا كما تشوفون اخوتي العزاز، با مسكين جبتو معايا للدار. قالوا لي البنات كاين عماماتي بصراحة الله، وحده في المرجع وحده بنت دباح، قالوا لي البنات لا جيبيه للدار يجلس معانا، حيت غدا ان شاء الله عنده ال rendez-vous عاوتاني ديال الطبيب يشوف له، هو اللي غيحلو على الفاصمه ويشوف له العوينة ديالو كي بقات. وراه معايا هو الوالدة واختي والله. لا يعني منين صورت لكم مشينا مع 7:30، المهم 8 كنا تما، ما جينا حتى شي 2 والله العظيم. يعني بزاف الناس فتحوا على عويناتهم، الله يجعل ربي يشافيهم ويعافيهم يا ربي. والله راه دول عويناتهم غير كلشي اخوتي. المهم اللي جا في الصحة كيهضر، ولكن حنا نطلبوا ربي يرزقنا الصحة والسلامة. هادشي اللي كاين. المتتبعين بين فاطمة مسكينه، واحد الانسان طيب، واحد الانسان درويش والله العظيم وعزيز علينا، ومسكين زعما احسن حاجة هي يجي عند بنته. فاش تيفكرك ما فاش تيفكرك في شي واحد اخر، تفكرك الشبه ديالو الغالي ما طاحتلكش على البال والله القاسم. شوفوا بين فاطمة هو راجلي تيشبه، تنشوف فيه راجلي وحق الله، حيت ما تيهضرش بزاف وما تلقايهش يهضر في الناس، وما عمرك تشوفي منه العيب والله القاسم. واحد الحالة اللي وسبحان الله اللي كيجي منين كيجي عندنا هنا وكيلقى الغالي، يعني راه كيجمع هو وياه وكيهضروا هو وياه ويخرجوا الغالي مسكين كيساريه وكيهضروا هو وياه. الله يعمرها سمعتها الغالي، الله يخلي له صحته. الغالي راه هو وياه صحبه قديمة ومعرفة قديمة ونفس البلاد، حياينا بجوج. راه قبل ما نعرفوا انا كان تيعرفوا هو. والله العظيم. ايوا انا لا يحاشنا تيباين. ومرحبا بهم والدار دارهم، واخا خواتاتو تا هما راه خواتاتو، ولكن بنتو مسكينه خديجة عكبت راسها ودارت لا الله يشافي ان شاء الله يرجع يشوف والله العظيم. واسماء مسكينه حتى هي جات ركبت طلت عليه، وفاطمة والله القسم انا كنت بغيت نمشي معاهم في الصباح، ولكن قلت شكون اللي غينوض يطيب الغدا، خاصني نوض نطيب الغدا باش حتى الا جاو يلقاو الغدا. وحق الله الا بغيت نمشي معاهم دارت الغدا ودارت لي كتب الله. والله العظيم انا بغيت تعرفوا المتتبعين انتما وعلي وديكم الزنقة، عرفتوا الشتا كتشرشروا، بنتي مسكينه راه مريضه صدرها محرحر وكتبات فايقه، وقلت لراجلي ضروري نهبطوا نشوفوا بين فاطمة. راه مسكين عمي محمد راه دار العملية، قال لي واخا هبطني، ودابا قال لي قالوا له الدراري راه ما كاينش، وخرج للقهوة وشوية وقال لي غادي يرجع يشوفو، وديك الساعات عاد نطلعوا، ولا غنطلعوا عرفتو في الليل غنوليو نطلعوا. ايوا الله يشافيه مسكين، والله العظيم راه هو اصلا مسكين شحال هادي وحنا تنعرفوه وعزيز عليا والله العظيم، ماشي زعما فجران، انسان طيب قلت لكم، ما تسمعيش منه كلمة العيب صراحة الله، واخا يشوف الحاجة تعجبو ولا ما تعجبوش ولا، المهم مسكين هو ما يقول لك لا كما قالت بايجه لا خايبة لا زوينة. ما تسمعيش منه كلمة العيب كاع. ايوا اختي الله يحاشمنا والله يخلي لنا والدينا يا ربي، واللي تنتوما خوتي تهلاو في والديكم والله يخلي لكم والديكم، واللي ما عندوش والديه بنيتي الله يجعل ربي يرحمهم ويجعلهم من اهل الجنة يا ربي. عاد كل ما يتقيد نديرو اللي نديرو خوتي، ما نردوش لوالدينا داكشي اللي داروا معنا ملي كنا صغار، وهادشي اللي عطا الله الله يخليهم لينا يا ربي. هادشي اللي كاين. وخديجة راه عجنات الملاوي وجابتهم، داكشي علاش تعطلات. ها انتوما ها والله الا جابتهم لنا بحال الحسنة. لا عارفه والله الا عارفاهم عنده فاطمة مسكينه عارفاهم شغله وعارفه زعما هكا الدار عامرة، وقلت نديرهم بعدا شوية الملاوي، كنت غندير حتى كيكة والله ما كفاني الوقت. لا مسكينه الملاوي جابتهم، كنت غندير حتى مسكوته ونجيبها هكايا، ولكن والله ما كفاني الوقت. وعندي واحد البوطه ديال المتتبعين باش كيت عليكم والعواشر هذه كتنفس لي، والريحه ديال النفس كتقلب لي في الكوزينة وبحرا كتنسنس، عرفتي بحال الشمعة، بحال كطيبي على الشمعة. سبق لك من الاول، سبق لها الفم تيطلقوا دابا الريحة ما عرفتش كاع منين، والفم عرفتي بحال كطيبي على الشمعة. دابا رمضان جاي ان شاء الله مسكين شي واحد. هاد المليويات قلت لكم جاو فوقتهم وجاو بحال الحسنة. ايوا غادي نديرو كسكروط وايوا ويقبلوا علينا، وهادشي اللي كاين ورا الدار دارهم ورا بنتهم هادي، وهادشي اللي كاين شي كاين. زوين ولا شي مسكوبي كتقص. علي الغزال عجبك التصوير؟ انت تزعزعش اولدي. شوفوا عطيونا التحية للسي علي، خليو لنا التحية للسي علي المصور ديالنا. مع طويل تبارك الله، حنا جايين جاية التصويره هي هذيك. انت راه كنت في المسافات منين؟ علي راه دابا فرحان، قال لك المنتخب فوقاش غادي يلعب وفوقاش غادي يتفرج فيه، تحمق على الكره. كلشي دابا راه عرفتي يا بايجه، راه الناس كلشي ايوا ان شاء حاطين الكوع الله على قلبهم. نتمناو لهم الفوز يا ربي، ان وهادشي شاء اللي الله كاين. يا ربي، والله ان شاء الله نفرحوا معاهم ان شاء الله. ايوا يلا خوتي خليوكم معنا. ايوا انتوما يا المتتبعين التحضيرات ديالنا الماتش. جلس جلس. يا ناري نور الدين مسكين، نور الدين مسكين راه من الصباح نقص لا ولدي نقص. راه قال لك المتتابعين علاش نهضر معاك، كيضحك. يلا ديري علاقة، ديري شوف ديري علاقة، ديري علاقة، يلا شوفوا شوفوا شوفوا، يلا شوفوا. انا راه عزيز عليا تنهضر معاه، ماشي راه تندير شي حاجة. يا مسكينه كتبني كتشوف صغير في قلبها كيبقى يفرفر. الله يخليك صحتك اخيتي، والله يهديك. الله يحفظها يا ربي. ها انتم السي نور الدين صوب لنا التلفازه، دار لنا يا قلتي لنا وخيط وفرشيطه. فرشيطه، ها انتم وخرج على برا صافي عندي. هلا الفوق بعيدة. اي والله يسهل عليك نور الدين، عرفتو مسكين راه شي 3 السوايع وهو مع التلفازه، والله الا شي 3 السوايع. دابا راه كنوجدوا تحضيرات الماتش ان شاء الله والاحتفال الكاس. امين. بايجه خاصنا الرايات، بايجه خاصنا الرايات وخاصنا نفافخ حمر. الراية عندنا بنطلع نجيبهم. ما عندناش التونيات حمر ديال المنتخب كاع مع الاسف. انا عندي. انت عندك، يلا سير لبسو، اللي عنده شي توني يلبسو. دابا خصك تجلس حدانا نور الدين، ماشي القهوة. سراتنا حنا التلفازه. واخا عطيها يوسف. هانتوما دير لها bye bye، دير bye bye، دير كبيده. تصويره ما حد المنتخب. يا ربي يا ربي يا ربي. شوف الكوعة، شوف. لا السنغال. صافي سكتوا. راه مسكين جاب لنا التلفازه ديالو راه الفوق حتى نوريوها لكم. البارح جابها لنا وحيت اليوم حنا ما خدامينش ولا. مسكين التلفازه كبيرة، حاول معاها، بقى الصباح كامل هو معاها، الله يخليك صحيحتك نوضي. ايوا في النهاية ربي جاب التيسير. غادي نمشيو للقهوة مع والدحاس وبقينا كنرغبو كنقولوا يا ربي تخدم لنا التلفازه كبيرة. حتى حنا الماتش اللي فات كنا تفرجنا كيما شفت عند اختي اسماء، ودابا قلنا لها جيبي تلفازتك واجي صوبيها الناس عجبها مسكين كما قالت اختي دليجه، وقلنا لها شوف هذه كبيرة باش تكون الفرجة زوينة. مقصي مقصي. اختنا نور الدين صراحة راه صافي غير الدراري دابا الدراري ما يقيسوش هنايا، ما يقيسوش هنا. انا ودانا نطلعوا، ونتمناو التوفيق للمنتخب ديالنا ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. حيت راه دايرها غير على الكرسي، الا مشاو الدراري جروها. خصنا المراقبة دابا، خصنا شي واحد يبقى خدام عساس هنا. انا بليليه. امين قالت لها يعسوا ولكن ب5 دراهم. هذا راه رزقنا، خصنا نحضيوه لا ريال لا جوج. ايوا المهم اخوتي دعواتكم مع المنتخب، الفيديو غيتلاح دابا قبل الماتش ان شاء الله. الله ينجحهم يا ربي وناخذوا الكاس يا ربي ويفرح المغرب كامل ان شاء الله. عنده الصوت زوين، عقلي عليها فاطمة. انا عاقل. انا العقل ايوا نتمنى يعجبكم الفيديو، تخليو دعوات المنتخب ان شاء الله، والله حنا كندعيو مع كاملين بالصغير والكبير ان شاء الله يربح ويدي الكاس، والكاس يبقى خوتي في المغرب يا ربي. فرحوا المغاربة كاملين ان شاء الله. ديالنا والله من القلب. اللي عرفتي راه كلشي داخل المغرب وخارج المغرب. بلا يزيد يزيان. تحية لواحد الاخت قالت لي واحد التعليق، قالت لي عرفتوا راه الروح ديالنا كانت غادي تخرج، قالت لنا حنا خارج البلاد وقلبنا بغى يسكت. عرفتي مساكن. تيبقاو مغاربة ودم مغربي وتتبقى بلادهم هي بلادهم. بلادك هي بلادك، ما كاينش اللي يبدلها. يلا دابا نتوما شريو النفافخ، شوفوا نتوما شريو النفافخ وشريو الرايات وقدوا لنا الجلسة الله يخليكم، وحنا غادي نوجدوا لكم داكشي ديال الحلويات. جينا ما ناكلو من الصباح انا كنقول لهم عطوني باش ندير لكم الحفلة، حتى واحد ما عطاني شي درهم. ماشي من الصباح، من البارح غادي من البارح وانا نطلب اخوتي وحق الله لا السلعة هذا. الحفلة هادي ما غدير شنو بغيتي؟ يا خلينا ما نتحمسوش بزاف باش لا اختي قلت لهم نديروا شوية السقايط وشوية ديال الحلويات وشوية ديال اتاي. ودوزو بخير. اللي هضرت معاه كيدير راسو ما كيسمعنيش، يا ربي السلامة. سامعك وطايعك ولكن انت تمشي ايه بورطي. سمعوا البنات، طلعت نمونطي الفيديو لقيت اسماء كتعايرنا خوتي، قالت لك راه جبنا المعلم. معلم importé بالطباخه ديالو بكل شيء. كلشي مسكينه اسماء. الشرميله الخضرة ها انتم ما تخموش. ها كتوجد لنا الغدا مسكينه. المهم ما ديرش على الروينه، انا كيعجبني بيدي الخدم، حاطه حدايا ال matériel. والله ما نقول لكمش بنا اللي كتجي في الطياب د اسماء، ما نقول لكمش والله العظيم راه ناضي. نتمنى ان شاء الله تجيو تذوقوا الماكلة د اسماء ان شاء الله يا رب. ها انتم راه درت لنا الكسكس فيه غير الخضرة ياك؟ ايه خضيره، هاد الكسكس درت فيه غير خضرة. خيزو بطاطا. شوفوا الزعفران راني درت غير شوية، هذا درتو ما كاملش في كل شيء. ها الشعرية درتها هنايا تفور مع شوية دجاج. هانتوما حاولي ما تشديش زعما الروينه. قلت لك فاطمة ضروري نفور، خصو شوية الزعفران. ضروري باش كيجي لونو زوين، كيكون ما يجيش بيض. الخرقوم كيجيبو بحال اللي مبيض شوية. عندك الصح. قلت لهم جابوا المعلم importé بالمرا ديالو الطباخه. والله يخليكم ولكن لينا. الطبخة هو ما ناكلو كي قالت خديجة تنمر الماتش ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. واش الا خسروا الله يستر. ما يستر. الله يستر ان شاء الله، الكاس مربوحه. ما دوزناش. الله يستر، ناكلو قبل. كتكون ناكلو قبل. ما عندناش خديجة ياكي، ما عندناش. هانتوما داكشي باش الخضيره. شوفوا انا كنت بغيت نديرها هكا بهاد التشرميله البنات، وديروها في الفران وتشوفوا كي كتجي ما تشبعوش منها، ولكن حنا الا درناها هكا ما غتقدناش. والله ما مفوراش ديال الدراري. وهاد البقوله حتى هي نشرملها خوتي. ها هي. يلا صافي ندير هادشي طب، يلا خرج. يلا ردوها طيب.